زوج. السلام ورحمة الله وبركاته. شريت زوج لواطا، الاولى 309 والسماسريه خسروها علينا، والزوجة فاني شريت 309 والسماسريه خسروها علينا. كيف خسروا عليك؟ ها؟ فهمني. هنا نطيبوها وهما يقول لك الله يربح. يجوا يزيدوا عليك. ويزيدوا، لا، يقول الله يربح. من يطيبها ويحب الزيد يقول لك الله يربح. اسمح لي، ومن يزيد عليه ما يشريش. ما يشريش. ما يشريش، يدير هكاك، يزيد يزيد ويروح. يروح. هنا راك هنا في السوق، شوف منين يشوفك تشري يجي يوقف عليك. يتلايموا عليك 10 زوج ولا ثلاثة سماسريه، بصح بلا ما يشري يحاول يزيد. واه، هذه هي السوق، هما خسروه من الاخر السوق. والله. السماسريه خسروه. راك énervé ولا علاه؟ الدابس. بالضبط. واه، على l'auto. لا. وقلت الله يلعنك الشيطان. لا لا، صبر صبر. سمعت فيها، سمعت. ها والله سمحت فيها، هما ماشي كاتبه. ايه. ها. بصح هما خسروا عليك. هاي معليش. انت كانت في قلبك وما خسروا عليك. ربي والله ما ليا، والله لا عندي أنا، الحمد لله، والله لا الشيء نسيبي. معليش معليش، ربي يجيب الخير. ولا انا شنو نوي نولي وربي يهديهم. هذه الناس اللي يديروا هكا ربي يهديهم. ربي يهديهم. ويمشوا على الصح. يتمشي على الصح. يمشي على الصح، عنده l'auto، يا عنده l'auto يدخلها للسوق، يمشي على الصح. كما يقول لك قراين والديك، يقول لك صفي واشرب. صفي واشرب. عطاوني 50، نمشي بالحلال بالحلال بالحلال، لا نظلي انا في رزقي، نظلي نربي فيه. نربي فيه ونظلي مع اش ندير ومع هذوك الدراهم نديهم ما نالهمش. ما ينالهمش. هذه يعني احنا ندعو الله يهدينا. ربي الله يحفظك. يهدينا وربي يسترنا ان شاء الله، والله يجعل ربي يقلب هاد الناس تاع الاسلام، ربي يقلبهم بطريق الخير وصح.